نشرته الأخبار من التلفزة الوطنية التونسية، نستهلها بالعناوين. المعهد العالي للأعمال بتونس ينظم حفل افتتاح السنة الدراسية الجديدة باستقبال الطلبة الجدد وتعريفهم على أنشطة ونوادي المعهد. Welcome students of TBS. We are Merit. Don't get irritated by our absence. We never stopped working. And as usual, we have something special for you. And only you. We never forget. We're coming hard. ودي شو هذا؟ بس تعمل. يجي العشيطان. السامر خليل